بغيتو وليداتكم يقراو مزيان، بغيتو وليداتكم يكونوا اذكياء، بغيتو وليداتكم تحسن الشوف ديالهم، بغيتو وليداتكم تساعدوهم باش يقراو مزيان. فهاد البلاطو هذا كاين الزنك، كاين البوتاسيوم، كاين الكالسيوم، كاين البروتين، كاين الفيتامينات، كاينين المعادن، كاين بزاف ديال الفوائد. فتبعوا معايا باش تشوفوني اشنو ممكن لي نحضر بهذا البلاطو هذا. هنا عندنا ثلاثة ديال البيضات ديال السنيده، كلشي طيب فيه ياغورت. الخليط غنخلطو غير بيدي. هنا غنضيف الزيت، دابا غنضيف sachet vanille وغنضيف الطحين بالتدريج، الطحين اللي سبق لي وغربلته، كاينين ثلاثة ديال الكوب. ودابا الخليط ديالنا ها هو كيفاش خصو ما ينزلوش لينا فيه المكسرات. دابا نوريكم، هنا خليت واحد المعلقة ديال الطحين غادي نضيف فيه هاد المكسرات كاملين باش ما ينزلوش في الخليط. هانتوما بحال هكا ديال الكيك ديالنا. على الكيك غني جدا، ال moule يكون طويل ولا التزيين ديال الكيك. غندخلها الفران اللي كنشعلو على درجه الحرارة 180، كنشعل ليه من تحت وكنخلي الكيك ديالي يطيب، وغنتلاقاو في النتيجة النهائية. هي الكيكه ديالي من بعد ما وجدت. شوفوا الكيكه كيفاش، تبارك الله ما شاء الله، كيكة ديال تحمرت الوجه. شوفوا ما شاء الله. دابا نقطعوها نشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. بسم الله. تبارك الله، حتى هو عمرناه بالمكسرات. شوفوا واحد الريحة خارجه منها، يا سلام.